كباتن مزاجك شدوها، ما اريد الاوردرات توقف. فضل الله محل علي كيكي كامل صار بتطبيق مزاجك، وكل الاوردرات مالتكم مثل الطلقة توصل. اليوم سوينا التطبيق وما توقف الطلبات. بالله ما تعبكم، هذا تطبيق مزاجك، تدوس عليه تطبون على المحلات، تكتبون بالبحث علي كيكي، ايش راح يطلع لكم؟ محل علي كيكي كامل، من الموتشي من ال pickles، شكو شي ببالكم راح تلقوه. انواع الاجباس والحلويات اللي ما عندكم مجال تجون تشتروها راح تلقوها بالتطبيق. محل علي كيكي كامل فوق ال 600 item. اكو ناس ما يقدرون يجون يشترون من علي كيكي، موظف ما عنده مجال ما عنده وقت، هسه صار محل علي كيكي كله بالتطبيق. شغله كلش سهله، تنزل تطبيق مزاجك ومحل علي كيكي كله راح تلقاه، التاكيزات، الاجباس، العصاير، وشكو شغله غريبة موجودة بالتطبيق. قبل لا تسد ابو جلده موجودين بالتطبيق الحد 2 بالليل، تقدرون تطلبون ويوصلكم للبيت. هسه سد ابو جلده.